مخزن تعيينات الدعم السريع عبارة عن كراتين فيها وجبات جاهزة لقوات محترفة. تم دك الحصون الكرتونة كما تشاهدون، وجبات جاهزة. الوجبات فيها مواقف لأنواع الوجبات الموجودة. الناس تركز معاي، أي كرتونة كاملة بما فيها موقف كامل، يعني الوجبة متكاملة. تونة، أشياء كده ما بنعرفها ذات شنو، بسكويت، لكن بتديك الأصناف اللي فيها التفاصيل بتاعة الوجبة. دي تقريبا كسرة الناس تعين لها. دي برضو حاجات تديك تاريخ الصلاحية والتصنيع والحاجات اللي فيها، بسكويت، أكياس السكر، كيس عدس مطبوخ وحاجات أخرى. الناس دي برضو بتديك الأصناف الموجودة في الكرتونة، بتديك الأصناف الموجودة في الكرتونة بما فيها موقد كهربائي كامل، كرتونة متكاملة. جروا خلوها ما أكلوها. دي نموذج من الكرتونة، 4 قطع بسكويت، سكر، سكر، لبن، لبن أو قهوة، قهوة، تونة، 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 الكبريتة بتاعت بتاعت كبريتة، و بسكويت. في تحلية. حاجة تحلية ما معروفة ذات شنو. لا. طيب عبارة عن عدس مطبوخ، عدس مطبوخ. في واحد كيس، في بعض الأكياس فيها لحمة مشوية. ده الموقد بتاع التسخين، موقد بتاع التسخين ومحتويات الموقد عبارة عن 4 قطعات وقود صلبة، أعواد ثقاب، فرن معد. الفرن كده فك الفرن عشان برضه الناس ده واحد من الموقد، ده كبريت. واحد كبريت. طيب أي كرتونة محتوية الكلام ده، ده الموقد. الموقد بتاع أجيب أعواد الثقاب، دي الأعواد اللي أنت اللي بتشغلها بتسخن بها. تسخن بها الوجبة. أي نعم. الكلام ده في معسكر، معسكر سركاب، جبل سركاب. جبل سركاب. جروا خلوها قاعدة كما هي بعد ما تم تدميرها من القوات المسلحة. نعم نعم. الوجبات الإماراتية اللي وصلت، دي من دولة الوجبات الإمارات الإمارات والوجبات دي، الوصلية.